السلام عليكم شباب، جوا المتحف اللوفر، فلقينا يعني راس الامام حسين سلام الله عليه. متحف اللوفر موجود اللي هو صار له 1350 سنة تقريبا، واللي وجدوه مقتنيات، come here from here، مقتنيات احد كاهن مسيحي قبل 1200 سنه. حاليا موجود متحف اللوفر، هو مثل ما موجود because it's no sound before time. I don't know what's the problem now. Okay, yeah. فرجعنا للراس، قبل شوي صورنا صوت ما طلع، راح اصور لكم راس الامام الحسين سلام الله عليه. انا حتقدم له، شوف لكم الراس اللي هو موجود المتحف اللوفر، واللي نحته الكاهن المسيحي بعد معركة الطف، اللي خلاه يم بيته ليلة كاملة ونحت الراس كله. وشوفك ياسر، شوفك ياسر بالفيديو. هذا راس الامام الحسين سلام الله عليه، سيدنا علي يا بس. هذا راس الامام الحسين عليه السلام اللي موجود متحف اللوفر، اللي موجود طشي. Ah, Okay. yes. From the Baptist سيدنا طويل. هذا راس الامام الحسين عليه السلام اللي موجود متحف اللوفر باريس. هذا طشت الذهب اللي وضعه بالراس الشريف اللي نحت الكاهن المسيحي. طبعا هو عبارة عن مرمر، يعني مو نحت عادي، يعني حتى اثار الدم موجوده، اثار الضربة موجوده، كلها موجوده، حاطين بالراس مأكدين عليها. احمد الله وشكر على هاي النعمة والحمد لله على كل حال. نشكر الله والبيت على هاي النعمه. مع السلامه.